المحتوى اللي هيتدرس النهارده محدش يعرف عنه حاجه. يا دكتور انت بتستخدم ليه الجاب دي؟ اشمعنى الجاب دي؟ انت كل الاسئله اللي هتيجي في دماغك هتلاقي اجابه ليها النهارده. عاملين ايه يا ابطال؟ يا رب تكونوا بخير كده. الطلب مني ان انا اشرح الجلسات، ففي الفيديو ده هتكلم عن الجلسات وهتكلم عن الكل زون. وبالمناسبه الفيديو ده هيكون عباره عن انتراكتيف ستادي، يعني عبارة عن سؤال وجواب، فبالتالي هتلاقيني بسأل كتير في الفيديو، فالمطالب منك هتعمل بوز للفيديو أو هتوقف الفيديو وتجاوب على الفيديو ده، وبعدها تستنى مني الإجابة وتشوف هل الإجابة بتاعتك كانت نفس الإجابة بتاعتي ولا كانت غلط. لأن الطريقة دي هي اللي هتساعدك تبني فهم وتبني خبرة في الماركت عن طريق الانتراكتيف ستادي اللي هعملها النهارده. لو تفتكر على الدي اكس واي لما السعر كان بيكون الشمعه دي، قلت لك يوم الخميس السعر هيصعد وياخد قمه جلسه لندن، وبعديها السعر هيبتدي يعمل دريفتنج للاسفل او يبتدي يهبط للاسفل باستهداف القاع اللي موجود هنا. ده كان قاع جلسه اسيا، هيستهدف الديلي لو او القاع اليومي ده، هيستهدف السيل سايد ليكويديتي ده، وهيستهدف السيل سايد اللي موجود هنا. لازم تبقى فاهم ان الكلام اللي انا بقوله لك ده انا بقوله لك قبل ما الاسواق تفتح في الاساس، فبالتالي لازم تفهم ان انا هنا مش بخمن، انا هنا مش بتوقع، انا هنا فاهم كويس الماركت هيعمل ايه وليه هيعمل ده. وفي سؤال جاني بخصوص النقطة دي وانا هجاوب عليه ان شاء الله. طيب ليه السعر كان لازم ياخد جلسة لندن هنا؟ ليه؟ لان بكل بساطه لو انا نزلت على فريمات صغيره هلاقي ان السعر اول ما بياخد قمه جلسه لندن بيعمل نوع من الاكسبانشن للاعلى، اللي هي بين قوسين هي فيك موف او حركه معاكسه للي انا عايز اشوفه. لكن تعالى نتناقش انا وانت ونفهم، ولو السعر انا عايزه يتحرك في حركه بريش، ليه في الاول هيعمل حركه معاكسه للي انا عايز اشوفها؟ جميل، هقول لك أنا. لان بالطريقه دي الماركت بيبتدي يعمل حاجه اسمها انجينير للليكويديتي او هندسه للسيوله. بمعنى، شايفين قمه لندن اللي موجوده هنا اللي انا محدد عليها دي؟ انا لو نزلت على فريم زي فريم ال 15 دقيقه بالشكل ده، دي قمه لندن. لو تاخد بالك في ناس كتير هتخش صفقات لونج من المناطق دي، سواء ناس بتستخدم الجاب دي او بتستخدم الجاب دي، فبالتالي في ناس كتير هتستهدف قمم عاليه وتحط الستوب لوس بتاعها تحت القاعده، وبعد كده تبدا تعمل تريلينج ستوب للقاعده للقاعده للقاعده. جميل جميل، ده اول نوع من انواع السيوله. ما السيوله هي عباره عن ايه؟ ما السيوله هي عباره عن فلوس. طيب خليني احط لكم ايموشنز هتبقى احسن وافيد ليكم. فبالتالي القاعان دي كلها هتبقى فيها سيولة. جميل جميل. طيب ده أول قاع موجود هنا، والقاعدة والقاعدة كل قاعان دي فوقيها سيولة. إيه نوع سيولة تاني يا دكتور ممكن يتبني؟ هجاوبك. شايفين القمة دي؟ القمة دي في ناس كتير بتستخدمها كأنها سبورت وريزيستنس للسعر. طبعا في الحالة دي هي ريزيستنس، فبالتالي السعر لو كسر القمة دي بالمنظر ده بيستنوا السعر يعمل ريتست بالشمعة دي والشمعة دي، ويحطوا الستوب لوس بتاعهم تحت القاعدة. ده نوع تاني من أنواع السيولة. في ناس بتتداول بالبريك اوت والفيك بريك اوت، دول نوع من انواع التريدز اللي الناس بتاخدها، او بالمعنى الادق ده اللوجيك لاغلب الريتيل تريدر او ل 90% من الريتيل تريدر بيتداولوا بيه. بيستنوا الاختراق سواء كان صحيح سواء كان كاذب، ويبتدوا يحطوا بناء على ده ستوب لوس. بمعنى انه لو هم شافوا اختراق زي كده كان الاختراق ده كاذب، يعني السعر بالشمعة الزرقاء دي صعد وبعد كده هبط، بيستنوا ريتست زي الشمعة الزرقاء دي كده، ويبتدوا يحطوا الستوب لوس فوق القمة دي. طبعا السعر طلع لكودها. لما السعر طلع لكودها فهيرجعوا يستخدموا القاعدة مرة تانية، يحطوا تحتيه ستوب لوس ويدخلوا صفقات شراء. طبعا أول ما يدخلوا صفقات شراء هيحطوا الستوب لوس فين؟ تحت القاعدة. السعر يصعد شوية ينزل يضرب الستوب لوس وإلى آخره من أفكار التريد اللي بيستخدمها الريتيل تريدرز، اللي بيستخدموا الكلاسيك سبورت وريزيستنس، واللي بيستخدموا البريك أوت أو الفيك بريك أوت. جميل جميل. وده يفهمك انا ليه قلت لك السعر هيضرب قمه جلسه لندن على فريم الاربع ساعات بالمنظر ده من قبل ما السعر يطلع يضربها بالمنظر ده. طبعا السعر طلع لكود القمه، وزي ما انت شايف الهبوط للاسفل. طيب نرجع تاني ل 15 دقيقه. جميل.
هتيجي انت دلوقتي تسالني سؤال، طب يا دكتور لو انا بستخدم الاس ام سي فانا السعر هنا ضرب لي ستوب برضه. انا السعر هنا عمل لي ماركت ستراكشر شيفت، والسعر صعد ولكود القمه دي واتضرب لي ستوب، وبالتالي هو ده الموضوع اللي انا عايز اوصل له واللي انا هتكلم فيه، وهو موضوع الكيل زونز وموضوع الجلسات. انا قبل ما اتكلم في الموضوع ده عايز افهمك حاجه. الفيديو ده متسجل يوم 24/5 2025. المعلومات اللي هتتقال من اول دلوقتي انت ما سمعتهاش في اي محتوى عربي. المعلومات دي ما اتدرستش قبل كده. المحتوى اللي هيتدرس النهارده محدش يعرف عنه حاجه، وكل اللي انت بتسمعه عن موضوع الجلسات هو عباره عن كوميديا، لان موضوع الجلسات ده موضوع انا بشوف فيه كوميديا كتير ومحدش بيعرف يدرسه، ومحدش بيدرسه بالطريقه الصحيحه. يا دكتور انت بتستخدم ليه الجاب دي؟ اشمعنى الجاب دي؟ ايه السبب ان انت تستخدم الجاب دي وما تستخدمش الجاب التانية؟ انت هتلاقي كل الاجابات موجوده في الفيديو ده. ليه الماركت ستراكشر شيفت اللي حصل هنا ماركت ستراكشر صحيح، لكن ما ينفعش اخد منه تريد. وهتفهم ليه السعر ما تفاعلش مع الجاب دي، او بمعنى ادق ليه انت دخلت من الجاب دي وحطيت ستوب لوس فوق الجاب التانية والسعر صعد ضربه بالمنظر ده. انت كل الاسئله اللي هتيجي في دماغك هتلاقي اجابه ليها النهارده، واتحدى ان بعد الفيديو ده مستوى فهمك مستوى رؤيتك للشرح هيتغير 180 درجه. جميل جميل. خلينا نشيل الحاجات دي في الاول. ممتاز. بما ان انا هتكلم عن الكيل زون، فانت دلوقتي مطالب منك يكون معاك ورقه وقلم وتكتب مواعيد الكيل زون اللي انا هبدا اراقب عندها الشرط. جميل جميل. اول ميعاد للكيل زون هو ميعاد جلسه اسيا، تبدا الساعه 8 مساء تنتهي الساعه 12 صباحا. عندك توقيت جلسه لندن تبدا الساعه 2 صباحا تنتهي الساعه 5 صباحا. عندك مواعيد جلسه نيويورك تبدا الساعه 8 ونص صباحا تنتهي الساعه 11 صباحا. دي المواعيد. دي المواعيد. هل المواعيد دي بتوقيت مصر؟ لا، المواعيد دي بتوقيت نيويورك يو تي سي ماينس 4. جميل جميل. يعني ايه؟ يعني انا ازاي اتابع الشرط يا دكتور؟ هجاوبك. اول حاجه هتفتح الشرط بتاعك بالمنظر ده، تختار توقيت يو تي سي ماينس 4 بتوقيت نيويورك وتدوس عليها هتلاقي التوقيت بتاعك اتغير. كل التوقيتات اللي انا قلتها لازم تتابعها من التوقيت اللي موجود هنا مش توقيت بلدك. مثال، انا قلت لك توقيت جلسه اسيا الساعه 8 بي ام ينتهي الساعه 12 صباحا. بص كده على التوقيت هنا 7 و8 دقائق اي ام، في حين ان ميعاد جلسه اسيا الساعه 8 بي ام ينتهي الساعه 12 اي ام. فبالتالي لازم تكتب كل التوقيتات دي، ولازم تتاكد انك كاتبهم بالطريقه الصحيحه، ولازم تفهم ان اي توقيت هتستخدمه غير التوقيت ده ثق تماما ان انت هتعمل كل حاجه بطريقه غلط. اتفقنا؟ اتفق. طيب لازم نفهم حاجه، ان انا قلت لك توجهات السعر هو الريلاتيف ايكوال لو اللي هم السيل سايد اللي موجود، قلت لك الديلي لو او القاع اليومي، وقلت لك السيل سايد اللي موجود هنا. انا هرجع تاني لفريم الاربع ساعات اللي هو السيل سايد اللي موجود هنا والسيل سايد اللي موجود هنا. دول هيكونوا محفز قوي لحركه السعر ان هو يتحرك لهم للاسفل. طيب هرجع تاني لفريم ال 15 دقيقه. جميل. اول توقيت احنا اتفقنا عليه هو توقيت جلسه اسيا اللي بيبدا الساعه 8 بي ام ينتهي الساعه 12 اي ام. طيب دي الساعه 8 بي ام، وهنا الساعه 12 اي ام. انا هنزل على فريم 5 دقائق عشان نفهم الحركه ونشوف تفاصيل الحركه بشكل اوضح. طبعا انا هنا فوق قمه جلسه لندن، يعني هنا قمه جلسه لندن السعر فوقيها صعد بقوه. السعر هنا عامل لي ماركت ستراكشر شيفت عند القاعده. لازم تفهم ان انا تحيزي بيرش وانا عارف السعر هيتحرك للمستويات دي، فبالتالي الحركه اللي بتحصل هنا مش هتبقى غريبه عليا، وانا فاهم السعر هيتحرك ليه بناء على تحديث التحليل الاسبوعي اللي انا نزلته. جميل. ده التايم ويندو بتاع جلسه اسيا. دي الساعه 8، دي الساعه 12، في الرينج ده بالمنظر ده. اول سؤال هساله لك، انت شايف ايه؟ وقف الفيديو وقول لي
انت شايف ايه قبل ما ابدا في الاجابه؟ جميل. قاع، قمه، السعر نزل بزخم، عمل لي ماركت ستراكشر شيفت، جاب الثانيه بالشكل ده، السعر طلع تريد للجاب الاولى وساب الجاب الثانيه وكمل في الهبوط للاسفل. طبعا انا مش عايز اقول لك ان السعر هبط للسيل سايد اللي موجود هنا وهنا وهنا، لكن انا همشي معاك خطوه بخطوه وافهمك لو انت انتراداي تريدر هتقدر تتداول ازاي، ولو انت انفستور او انت شورت تيرم تريدر هتتداول ازاي. جميل. جميل. طبعا مش محتاج اقول لك لو انت عندك جابين بالمنظر ده هتخش من الجاب الاولى، الستوب لوس بتاعك فوق الجاب الثانيه. لو انت بتتريد الديلي رينج بالكامل فانت هتسيب الصفقه لنهايه اليوم اللي هو اغلق هنا. لو انت بتتداول في السيشن فانت هتغلق الصفقه في نطاق انتهاء الجلسه. لو انت سكالبر فانت هتاخد التريد من هنا والاستهداف هيكون القاع اللي موجود هنا. جميل. جميل. ندخل بقى على جلسه لندن. جلسه لندن انا قلت لك بتبدا الساعه كام؟ بتبدا الساعه 2 اي ام، تنتهي الساعه 5 اي ام بتوقيت نيويورك يو تي سي ماينس 4. جميل. ادي الساعه 2، ادي الساعه 5. هسألك سؤال، انت شايف ايه؟ وقف الفيديو جاوب على السؤال، بعد كده انا هكمل في الإجابة. طيب مبدئيا الساعة 2 السعر صعد بقوة بالمنظر ده، التريد داخل الجاب اللي موجودة هنا والسعر ابتدى ينهار للأسفل. تفاصيل الحركة مشيت ازاي؟ عندي شمعة، اتنين، تلاتة، السعر صعد للشمعة الثالثة. ولو تفتكر قلت لك قبل كده ان انا لو عندي تشينج ان ستيت اوف ديليفري اخر شمعه هي الموست سنسيتيف وهي اقوى شمعه في الحركه، والمفروض اشوف منها ريسبونس عالي واستجابه فوريه لحركه السعر. طبعا السعر مجرد ما وصل لها دخل مره، الثانيه، الثالثه، الرابعه فشل ان هو يوصل لها والسعر ابتدى يهبط بقوه للاسفل. طبعا مش محتاج اقول لك لو انت بتتريد الديلي رينج وما لحقتش جلسه اسيا هيكون ليك دخول من لندن من الاكشنج ان ستيت اوف ديليفري ده بالكامل، او من الجاب اللي موجوده هنا والستوب لوس فوق الجاب الثانيه باستهداف السيل سايد اللي موجود بتاع جلسه اسيا، او القاع اليومي اللي هو المنقط، او السيل سايد اللي موجود على فريم الاربع ساعات. طبعا السعر تريد الجاب دي كانتري والسعر ابتدى يعمل رينج هبط بقوه، تصحيح هبطنا للسيل سايد اللي موجود هنا. طيب انا لو بتريد السيشن رينج فانت خلاص عرفت ان جلسه لندن بتنتهي الساعه 5، يعني دخولك من هنا او دخولك من هنا او دخولك من الجبديه كل دي حاجات بالنسبه لي مش هتفرق لان الحاجات دي بتتكرر كل يوم وانا ما اعرفش انت ايه الموديل اللي انت عايز تستخدمه في الدخول. ولكن انا اللي يهمني لو انت سيشن تريدر فانت هتقفل جلستك عند نهايه الساعه 5 اللي هي نهايه جلسه لندن. لو انت بتتريد الديلي رينج بالكامل فانت هتسيب الصفقه لنهايه اليوم. جميل. جميل. طيب انا قلت لك على ميعاد جلسه اسيا، قلت لك على ميعاد جلسه لندن، فاضل ميعاد جلسه نيويورك. طيب جلسه نيويورك بتبدا الساعه كام؟ جلسه نيويورك بتبدا الساعه 8:30 صباحا تنتهي الساعه 11 صباحا. جميل. ادي الساعه 8:30 وادي نهايه الساعه 11. ممتاز. هسألك سؤال، انت شايف ايه هنا؟ وقف الفيديو جاوب على السؤال، بعد كده انا هكمل في الإجابة. لو تاخد بالك السعر هنا التريد الجاب دي اللي موجودة هنا التريدها هنا بالمنظر ده، السعر وصل لها مرة، الثانية ابتدى يهبط. أول ما السعر هبط هنا وعمل لي ماركت ستراكشر شيفت السعر ساب لي ايه وراه؟ ساب لي الجاب اللي موجودة هنا. السعر وصل لها مرة، التانية، التالتة، والسعر هبط، رجع مرة تانية والسعر انطلق بقوة للسيل سايد اللي موجود هنا. ده كان دخولك في جلسة نيويورك، سواء انت دخلت من هنا سواء انت دخلت من هنا. لو انت سكالبر
فانت هتقفل التريده لحد هنا. لو انت بتتريد ديلي رينج وما لحقتش دخول في جلسه اسيا او في جلسه لندن، فانت هتقفل السيشن عند نهايه اليوم اللي موجود هنا. طبعا انا مش محتاج اقول لك ان الدخول اللي كان موجود هنا كان هو الدخول اللي موجود في التايم ويندو اللي بيكون بين الساعه 10 ل 11، اللي هو توقيت السيلفر بوليت اللي انا كنت شرحته قبل كده. نفس الكلام اللي حصل هنا، الدخول اللي كان موجود هنا بالشكل ده كان في وجود السيلفر بوليت اللي هو الساعة 3 للساعة 4 صباحا بتوقيت جلسة لندن. جميل جميل. وبكده أنا وصلت لنهاية الفيديو. عندي سؤال هسأله لك في نهاية الفيديو تاني لفريم ال 15 دقيقة. أوكي، هل الماركت ستراكشر شيفت اللي حصل هنا كان ماركت ستراكشر شيفت صحيح وينفع اعتمد عليه في البيع؟ اظن انت دلوقتي عرفت الاجابه وعرفت انا بختار السيت اب بتاعي ازاي، لان في ناس مش مدركه لحد يومنا النهارده مش اي جاب تتكون اقدر ادخل منها، ولا اي حركه قويه في السعر بتغريني في الدخول. بالعكس، انا عارف السيت اب بتاعي هيتكون فين، انا عارف السيت اب بتاعي هيتكون ازاي، انا عارف السيت اب بتاعي هيتكون ليه. قلتها لك قبل كده، شفره، 3 اسئله: امتى، ازاي، ليه. 3 اسئله لو انت جاوبتهم انت حليت شفره الاسواق. واظن دلوقتي الصوره وضحت لك، مش اي قمه ولا اي قاع السعر يكسرهم او السعر يعمل لي عندهم ماركت ستراكشر شيفت اقدر اخد منهم تريد، لان ده اغلب اللي موجود على التيك توك واغلب الناس اللي بتعمله، وانت بتيجي تطبقه بايدك بتلاقيه مش نافع، وبتلاقي ان اي قمه السعر يكسرها ويسيب لي ورا جاب فانت بتروح تخش من الجاب دي، ولا اي قاع السعر يكسره فيسيب لك جاب فانت تخش من الجاب دي. الموضوع مش بالسهوله دي. لو انت ما اعتبرتش ان ده البيزنس بتاعك وان ده المجال اللي انت عايز تستمر فيه طول حياتك، مش هينفع تعامله معامله الالعاب، ولا انت شايفه لعبه ولا شايفه فرصه لو ضاعت اجيب غيرها. لو انت بتتعامل معاه بالمنتاليتي دي وشايف ان اي فرصه تتكون قدامك فانت بتخش فيها وبتخسر، وشايف، افهم بقى دي كويس، وشايف ان الفرصه دي ممكن تتعوض مره تانية، او انت شايف ان الغلط مبني على الحظ، فانت كده فاهم غلط. لان السوق اللي بيتضخ فيه 7 تريليون دولار مش بيتحرك بالحظ. لو انت فاكر ان الاسواق دي بتتحرك بعشوائيه وبتتحرك بالحظ، وشايف ان لو انا اتضرب لي ستوب ده شيء عادي بدون ما تسعى، بدون ما تفهم انا الستوب ده اتضرب ليه واتضرب ازاي وازاي اقدر اتفاداه المره الجايه، تبقى انت بتتعامل مع الماركت كده معامله الالعاب، والمنتاليتي دي ما بيبقاش فيها نجاح في الماركت. السؤال الاخير وده متروك ليك: لو انت عندك المعلومات دي وعندك الوعي الكافي بالحركه دي، هل هتنزل المعلومات دي ولا المعلومات دي هتحتفظ بيها لنفسك؟ وبكده ابقى انا انتهيت من الفيديو. بتمنى لكم التوفيق، بتمنى اكون قدمت لكم معلومه مفيده كده يا رب.